مرحبا بكم في فيديو جديد من السلسلة ديالنا ديال لو موديول ماركتينغ. من بعد ما شرحنا لا بوليتيك برودوي في الفيديو الاخر وحددنا لا مارك ديال لو برودوي لا غام دو برودوي لو باكاجين دو برودوي. C'est le moment maintenant de fixer le prix de vente ou on va le traiter dans le cadre de la politique de prix. يعني غنشوفوا كيفاش كنحددوا ثمن البيع بالنسبة للماركتينغ. أول حاجة خصنا نعرفوا هو شنو هو هاد الثمن بعدا شنو هو لو بري. Le prix voit la contrepartie monétaire d'un bien ou service. C'est la valeur monétaire d'un bien ou un service. يعني هي القيمة المالية ديال واحد المنتوج que ça soit bien ou le service. Alors فاش كنهضروا على les modes de détermination de prix ou bien les modes de fixation de prix هما الطرق كيفاش نحددوا ثمن البيع. وهنا principalement نقدروا نجمعوهم في أربعة لي ميثود. داكوغ عندنا لا ميثود بازي سور لي كو هنا كنتبازاو في الحساب ديالنا على المصاريف. كاين لا ميثود بازي سور لا دوموند وهي فيها جوج يعني كنتبازاو على الطلب كنشوفوا الطلب ديال السوق كنشوفوا الطلب ديال لا كليونتيل. من بعد كنشوفوا المنافسين حتى هما شنو الأثمنة اللي دايرين في السوق وكنشوفوا الهدف ديال لونتربريز هذا كيمشي مع المنافسين يعني لونتربريز لاش كطمح شنو باغا دير. ولا ريغلومونطاسيون هي القانون شنو كيقول في تحديد الأثمان حقاش كاين بعض المنتوجات اللي الثمن ديالها محدد من طرف القانون. Alors, commençons tout d'abord par la méthode des coûts. La méthode des coûts, normalement, كتبازا علينا على la détermination ديال المصاريف. وهنا المصاريف نعطيكم exemple pour mieux comprendre. Par exemple, أنا في واحد المدينة مثلا مراكش وبغيت نشري شي سلعة من كازا. بغيت نمشي مثلا عندي محل كنبيع فيه التليفونات وبغيت ناخد لي زاكسيسوار ديال التليفونات بحال لي زيكوتور بحال لي شارجور اكسيتيرا. مشيت لكازا لدرب عمر وتقديت هاد لي زاكسيسوار هادو. وبيان سور الكراطن خصني نهزهم في تريبورتور يعني خصني نخلص واحد التريبورتور اللي يوصلهم ليا حتى للمحطة. ومن المحطة غنهزهم في الكار يعني غنخلص داك السيد ولا غندور مع داك السيد اللي كيخشيهم ليا في الكار. غنخلص الكار غنجيبهم حتى لمراكش من بعد غنخلص التريبورتور اللي يوصلهم ليا حتى للمحل. هنا كما كتلاحظوا معايا عندنا الثمن ديال المنتوج يعني الثمن باش شرينا السلعة زائد واحد المصاريف. هنا هاد المصاريف اللي عطيتكم دابا كيتسماو لي شارج ديريكت او بيان لي كو ديريكت هو المصاريف المباشرة. هاد لي كو ديريكت هما سو سون دي كو لي ليي ديريكتومون ا لوبيراسيون داشا يعني مصاريف اللي مربوطة مباشرة بالعملية الرئيسية اللي هي عملية الشراء. وعندنا سكون ابيل لي كو انديريكت. شنو هما هاد لي كو انديريكت؟ نكملوا على ليكزامبل ديالنا باش نفهموا اكثر. هذيك السلعة جبتها أنا في الكرتون وعندي المحل تبارك الله كبير. وقبل ما نستف السلعة حطيتها في الستوك عندي واحد ليسباس دو ستوك مريزيرفي للستوك. دابا فاش حطيت أنا هذيك السلعة في الستوك بيان سور ما كايناش غير بوحدها كاينة سلعة أخرى حتى هي في الستوك. أنا هذاك المحل اللي دايرو للستوك كاري بواحد 1000 درهم. دابا إلا بغيت نحسب لا ريبارتيسيون دي شارج انديريكت او بيان لي كود انديريكت يعني بغيت نقسم المصاريف ديال هذاك المحل كاري ب1000 درهم وعندي تماك مثلا 1000 ارتيكل اللي محطوط. كانوا عندي ديجا 900 وزدت 100 ارتيكل هما هاد الاخرين اللي شريت ولات عندي 1000 ارتيكل. دونك شنو كندير؟ كندير 1000 درهم مقسوم على 1000 غتعطيني درهم كوم شارج انديريكت لكل ارتيكل. لاحظوا معايا هنا كيتسموا كو انديريكت حقاش ils ne sont pas liés seulement à un produit et sont liés à tous les produits d'une façon indirecte. نمشيو دابا نشوفو شنو هما les coûts fixes ou les coûts variables. Les coûts fixes, ce sont des coûts qui ne changent pas avec le niveau de production ou bien le niveau de vente. يعني مصاريف ثابتة اللي ما كتغيرش على حسب نسبة الإنتاج أو نسبة البيع. مثال نرجعو للمثال ديالنا ديال هذاك المحل اللي كيبيع لي زاكسيسوار ديال لي تيليفون. دابا هو كاري المحل ديالو ب3000 درهم. إلا باع 1000 ارتيكل كيخلص 3000 درهم. ما باع والو كيخلص 3000 درهم ما كيتبدلش كيتسمى شارج فيكس. اجيو دابا نمشيو نشوفو لي كو فاريابل. لي كو فاريابل كمثال هو لا مارشانديز. لا مارشانديز achat de marchandise c'est un coût داكوغ فاريابل. علاش؟ انا الا كانت القضيه مروجه وبعت بزاف يعني خصني نشري بزاف بعت شويه خصني نشري شويه. مثال ثاني
هو مثلا الالكتريسيتي. تخيلوا معايا في البرد كيكون الجو غالبا مغيم وما كتكونش الشميشه بزاف، دوكو كنبقى نخدم الضو توت لا جورني. باغ كونطخ الصيف تبارك الله الدنيا مضويه ايتترا، يعني مكنخدموش توت لا جورني. هنا هاد الالكتريسيتي و لو كو دو الالكتريسيتي لي فاريابل على حساب شحال استعملت الالكتريسيتي في النهار. الوغ هنا هاد لي كو كناخدهم بعين الاعتبار فاش كنبغي نحدد البري دو فونت. غير هو فيو كو باقي ما قريتوش سكون ابيل لا كونطابيليتي اناليتيك باش تعرفوا كيفاش كنحددوا لو كو دو ريفيان. وحتى بالنسبه لو نوفو بروغرام ما داروش ليكم فيه دي زيكزارسيس ولا اون بارتي براتيك في هاد لا بارتي، مي انا غنحاول نديرها لكم في دي زيكزارسيس سيباري. وديما كنحاولوا نشوفوا سكون ابيل لو كو دو ريفيان. لو كو دو ريفيان شنو هو؟ هو بشحال مقيومه عليا السلعه وبشحال كتقام عليا السلعه. شنو كندير؟ عندي كندير لي شارج ديريكت بلس لي شارج انديريكت، داكوغ، بلس لي كو فيكس بلس لي كو فاريابل، يعني كنجمع جميع لي كو اللي عندي باش نعرف نحدد بشحال تقام عليا لارتيكل. مثال، انا المحل ديالي ديال لي زاكسيسوار ديال التليفون شريت واحد لي زيكوتور ب5 دراهم، زدت عليهم مصاريف المباشرة جاتني درهم لكل ارتيكل ولاو ب6 دراهم، زدت عليهم مصاريف غير مباشرة لقيتهم درهم ولاو حتى هما 7 دراهم. دابا انا لو كو دو روفيان مقيوم عليا واحد لي زيكوتور ب7 دراهم. شنو كنزيد؟ كنزيد لا مارج كوميرسيال ولا لا مارج بينيفيسيير، هامش الربح كيكون سو فورم دان بورسونتاج، و كنحدد ثمن البيع هذيك الساعات. وان شاء الله غنخدمو في دي زيكزارسيس سيباري. الوغ هنا فاش كنهضروا على لي كو كيمكنوا لينا انه نوصلوا لواحد النقطه اللي خصنا نردوا ليها البال، اللي هي ليكونومي ديشيل. ليكونومي ديشيل هو lorsque l'entreprise il cherche à minimiser ses coûts en maximisant la quantité produite. يعني هاد l'économie d'échelle هو on minimise les coûts afin de maximiser les profits. يعني كنحاولوا ما امكن ان نوبتيميزيو l'utilisation ديال لي فاكتور دو برودكسيون كيما شفنا في الموديول ديال ماناجمنت باش يكون عندي لا مينيميزاسيون دي كو. وهكا فاش كتكون عندي لا مينيميزاسيون دي كو كيكون عندي لا ماكسيميزاسيون دو بروفي. هاد لا مينيميزاسيون دي كو مناش كتجي اترافير سكون ابل ليفي ديكسبيريونس و ليفي دابرونتيساج. انا فاش كيكون عندي واحد لي زومبلويي لي ديجا عندهم اون اكسبيريونس كيوليو يعرفوا يديروا لارتيكل يصاوبوه في واحد لا دوري كي inférieur à la durée ديال quelqu'un qui est débutant. وفاش كنهضر على l'effet d'apprentissage هما كيعاودوا يعرفوا يصاوبوا avec moindre coût. تاني حاجة غنشوفوا اللي هي لا مارج. لا مارج نورمالمون كيما قلنا tout à l'heure هي لا مارج كوميرسيال ولا لا مارج بينيفيسيير وهامش الربح، وهو الفرق ما بين ثمن البيع ومصاريف الشراء ولا المصاريف ولا كيما قلنا لو كو دو ريفيان، يعني بشحال مقيوم علينا لو برودوي. اخر حاجه هي ليماج. الوغ ليماج فاش كنهضروا على لو بري، لو بري ريفليت اون ايماج يعني هذاك الثمن كيعطينا واحد الصوره. نعطيكم مثال بسيط. فاش كنهضروا على اون فواتور باغ اكزومبل كي كوت 1 مليون 500 باغ اكزومبل 150 مليون 200 مليون 300 مليون، alors automatiquement lorsqu'on entend le prix كنعرفوا انه سي اون فواتور دو لوكس. فاش كنكون اون فواتور اللي دايره 10 مليون 12 مليون كنعرفوا سي اون فواتور اونتري دو غام، سي اون فواتور اللي على بورتي دو تو الموند. الثمن كيعطي اون ايماج سوا ايماج دو لوكس، يعني كيخلينا نوصلوا لان بوزيسيونمون كيلكونك. ودابا غنمشيو نشوفوا الحاله الثانيه اللي هي لو مود دو ديتيرميناسيون دو بري سولون لا دوموند. فاش يعني كنهضروا على لا دوموند، لا دوموند اليمان دو لا كليونتيل. وهنا فاش كنهضروا على لا كليونتيل كنهضروا على لو بري بسيكولوجيك او بيان لو بري d'acceptabilité. Le prix psychologique, c'est-à-dire le prix acceptable psychologiquement par la majorité de clientèle. يعني هو الثمن اللي كيقبلو العقل ديال الأغلبية ديال لي كليون. نعطيكم مثال. الوغ فاش كنقول لكم عندي كالكولاتريس وبغيت نبيعها بدرهم، الأغلبية فيكم غيبدا يجي في بالو أنه هاد لا كالكولاتريس ما خداماش، هاد لا كالكولاتريس ما يمكنش، وقيلا كالكولاتريس جوي، وقيلا كالكولاتريس اللي غير الكاركاس اللي ديجا فيد. المهم حتى واحد ما غيقبل العقل انه راه سي ان بري كي اي لوجيك اي اكسبتابل بسيكولوجيكمون. بدلوها دابا، الا قلت لكم تشريو من عندي كالكولاتريس ب10 المليون، لي كيسيون غيبجيو يجيوكم في البال سي ترو بزاف،
10 المليون واخا تكون تحسب بوحدها، 10 المليون واخا تكون غتجيب بها 20 على 20 في الموديل. سي ديجا سي ني با اكسبتابل بسيكولوجيكمون. وهاد المثال اللي عطيتكم هما لي كيسيون اللي كيطرحوا فاش كنبغيو نديرو اون انكيت باش نشوفوا لو بري بسيكولوجيك. السؤال الاول هو à partir de quel prix n'achèteriez-vous pas ce produit car vous le trouvez trop cher؟ يعني انطلاقا من اي ثمن كتقولوا انه هاد الثمن راه معيق، الثمن راه بزاف. Question 2, en dessous de quel prix n'achèteriez-vous pas ce produit car vous le jugeriez de mauvaise qualité؟ يعني قل من هاد الثمن ما تشريوش هاد المنتوج حقاش كتقولوا انه il est de qualité médiocre ou bien de qualité insuffisante، يعني عيان ما خدامش ما صالحش. اجي نشوفوا دابا كيفاش كيكون عندنا لو تابلو. نورمالمون لو تابلو كيما غتشوفوا معايا في ليكزارسيس كيكون فيه غير 3 كولون. هذا سي ان اكزامبل ديجا ريزولو اللي غنشرح لكم فيه لا ريزولوسيون كيفاش كدار، وعاد راه عندنا ان اكزارسيس. الوغ كيكون عندنا لو بري اون درهم، هادو هما لي بري بروبوزي دو 800 درهم ا 2600 درهم. وعندنا la question 1. هنا la question 1 c'est les personnes qui disent que le prix il est trop élevé. La question 2 c'est les personnes qui disent que le prix il est trop faible. Alors par rapport à 800 dirhams, on a 0,2 personnes qui disent que le prix est trop élevé. Bon, هنا هاد la colonne que تكون معطيانا وهاد la colonne que تكون معطيانا في l'exercice. شنو كنديرو حنا؟ إلا رجعنا للستاتيستيك، هاد l'exercice غنحتاجو فيه ستاتيستيك. هنا بالنسبة لا question 1 كنديرو FI. Alors, FI, il y a la fréquence relative. En bas, on dit la fréquence cumulée croissante. بالنسبة للكيستيون 2 تاهي كنديرو FI وكنديرو لا فريكونس كومولي ديكروسونت. بالنسبة للناس اللي باقي مقراوش ستاتيستيك ولا ما فاهمينش مزيان ستاتيستيك، الوغ غتلقاو هنايا الفوق لو ليان فيغ لا فيديو اللي كنشرح فيهم هاد لا فريكونس كومولي اي لي فريكونس. من بعد كنديرو هاد هنا كنسموها بورسونتاج دي نون اشتور، يعني لي بيرسون اللي ما غيشريوش، وكنديرو لو كومول ما بين A et B. عندي هنا 0 plus 100 égale 100. 0 plus 80 c'est 80. 6 plus 60 c'est 66. كنجمع لي توتو كما قلنا A plus B. هنا 100% de personnes ils vont pas acheter، يعني 100% ما غيشريوش. شحال من واحد غيشري سي 0. كنديرو 100 موان هادي. Alors 0. هنا 80% ما غيشريوش دونك 20% غيشريو. 66% ما غيشريوش دونك 34 غيشريو. كنديرو 100% موان هذا باش يعطيني هنا لو بورسونتاج دي اشتور. اون فوا عندي لو بورسونتاج دي اشتور كنمشي كنشوف اكبر بورسونتاج هو اللي il correspond au prix psychologique. وهنا لو prix psychologique c'est 1600 درهم بالنسبه لهذا الارتيكل هذا. Voilà un exercice. هكا كيكون l'exercice. عندنا هنايا la ligne فيها les prix en dirham. هنا le prix excessif, il y a des personnes qui disent que c'est un prix excessif. On a qualité insuffisante, c'est les personnes qui disent que la qualité est insuffisante. Le travail à faire qui compte déterminer le prix psychologique à un certain nombre de points au niveau des contrôles, etc. Voilà la proposition de correction كيما شفنا كنقلبوا الطابلو باش يولي هكا sous forme de colonne. عندنا prix en dirham, prix excessif, qualité insuffisante. Le tableau كيكون عندنا حتى لهنايا هاد لي 3 premiers colonnes. Alors من بعد كيما قلنا كنديرو FI ديال لو prix، كنديرو FI ديال la qualité. D'accord? FI à titre de rappel il y a NI sur N fois 100. Et 0 sur 2000 fois 100, 200 sur 2000 fois 100, ainsi de suite. Alors, هنا عطاتنا FI les résultats suivants. FI de qualité aussi les résultats suivants. كما قلنا كنديرو FI cumulé croissant du prix. علاش cumulé croissant حقاش هو le prix qui est jugé excessif. Aux qualités, vu qu'elle est jugée insuffisante, كنديرو لها FI cumulé décroissant. Alors FI CC هو كناخدو par exemple le prix كنديرو 0 est égal à 0, 0 plus 0 c'est 0, 0 plus 10 c'est 10, 10 plus 20 c'est 30, 30 plus 20 c'est 50, 50 plus 25 c'est 75, 75 plus 15 c'est 90, 90 plus 10 c'est 100%. Alors, fréquence cumulée décroissant, qu'on a 100%, 100%, moins 30, 70, 70 moins 20 c'est 50, 50 moins 15 c'est 35, 35 moins 15 c'est 20, ainsi de suite. Pardon. Alors ici, on a le pourcentage des non-acheteurs, les personnes qui ne vont pas acheter. Il y a FICC dit le prix ou FICD dit la qualité. La fréquence cumulée
le prix, ou fréquence cumulée décroissante de la qualité. 0 plus 100 c'est 100, 0 plus 70 c'est 70, 10 plus 50 c'est 60, ainsi de suite, qu'on déroule le cumul de les deux colonnes. Et par la suite, on a le pourcentage des acheteurs. On a 100% moins à de la colonne. Et 100% moins 100% c'est 0. On a plus que 70% ما غيشريوش يعني 30% غيشريو. On a plus que 60% ما غيشريوش 40% غيشريو. ainsi de suite. هنا قلنا كنشوفوا أكبر عدد يعني أكبر pourcentage عندنا هو 40 il correspond au prix psychologique. Donc le prix psychologique est 5 dirhams بالنسبة لهذا l'exercice. من بعد كنشوفوا لا كونكورونس. الوغ لا كونكورونس هما المنافسين ديالنا، كنشوفوا الاسمنه اللي دايرين في السوق هاد المنافسين ديالنا. يعني كناخذوا فكره غتقول لي كيفاش كنشوفوا المنافسين ديالنا شنو دايرين في السوق. تو سامبلومون ا ترافير دي كيسيون، اون بوز دي كيسيون كتسمى لا في كونكورونسيال. يعني faut savoir comment poser des questions, comment rechercher des informations sur ses fournisseurs, etc. Alors فاش كنهضروا على سولون لا كونكورونس عندي هنا ثلاثه الحالات، سواء كندير ثمن بحالي بحال لي كونكورون، ولا كندير كثر من لي كونكورون، ولا كندير قل من لي كونكورون. وهنا كتمشيو على حساب لوبجيكتيف ديال لونتربريز، الهدف ديال لونتربريز. الوغ الا كان الهدف ديال لونتربريز هو نديفلوبي ليماج دو مارك، وندير ايماج دو لوكس، نفيزي اون بون كاليتي او دو غام لو لوكس، بغيت نطلع لا مارج ديالي حقاش سي ان نوفو برودوي سور لو مارشي اللي كي نيكزيست با شي لي كونكورون. هنا كنخدم بلا استراتيجي ديكريماج ou bien politique du prix élevé أو معروفة généralement بستراتيجي décrémage. يعني on fixe un prix supérieur à celui des concurrents. كنبيعو بثمن غلى من ديال لي كونكورون، مرتفع بالمقارنة ديال لي كونكورون. تاني حاجة غنشوفو هي إلا كان الهدف ديالي هو ندير دي بار دو مارشي، نغياليزي دي فونت، ندير بلاصتي في السوق، ما كيهمنيش نربح شي شوية مي نبيع بزاف باش في الاخر غنربح. هو نزيد نوسع لي بار دو مارشي ديالي ونحتكر دي بار دو مارشي كبر. هنا كنستعمل لا استراتيجي دو pénétration. Pénétration, généralement, elle est utilisée par les nouvelles entreprises sur le marché qui veulent pénétrer un marché. اللي كيبغيو يدخلوا لواحد السوق جديدة كيديروا هاد لا استراتيجي دو pénétration باش يديروا بلاصتهم في السوق وياخذوا دي بار de marché. وهاد la stratégie il consiste à fixer un prix de vente inférieur à celui des concurrents. يعني كنبيعوا بواحد الثمن قل من ديال المنافسين ديالنا. من بعد عندنا la stratégie d'alignement. La stratégie d'alignement, c'est-à-dire كنبيع avec un prix similaire à celui des concurrents. يعني كندير ثمن بحالي بحال les concurrents. وهنا ديجا فاش كنكون انا عندي une part de marché assez importante ou l'objectif d'y c'est juste réaliser des ventes, d'accord, et se positionner par exemple comme étant parmi les grands acteurs d'un marché ou bien un leader du marché. Yani, stratégie d'alignement, c'est vendre avec un prix similaire à celui des concurrents. آخر حاجة عندنا هي la stratégie de différenciation. Alors, la stratégie de différenciation, هو je vends avec des prix différents par rapport à chaque segment. يعني je pratique plusieurs prix différents. هنا يعني كنحدد واحد الثمن البيع اللي مختلف من سيجمون لسيجمون، كل سيجمون كنبيع ليه بثمن. غتجيكم شويه بيزار، غتقولي كيفاش نفس البرودوي كيتباع الناس مختلفين بأثمنة مختلفة. غنقول لكم وي افيكتيفمون. وخير مثال نقدر نعطي لكم هو مرجان. مرجان الا مشيتو للمرجان اللي كاين في شي حي راقي و الي فريكونتي باغ دي كليونتيل دو haut de gamme, غتلقاو انه لي بري فيه سون ريلاتيفمون élevés par rapport لواحد المرجان اللي جا في واحد البلاصه اللي فريكونتي باغ la majorité de la clientèle, etc. Une clientèle moyen de gamme, entrée de gamme, normale, etc. تلقاو انه les prix فيه relativement faibles par rapport au prix pratiqué par le marché. Ou هذا حتى c'est un exemple et je remarque d'autres choses. Par exemple, فاش كناخدو les généralement les pâtisseries, les boulangeries, ils sont positionnés les quartiers de luxe, soi-disant, ou les boulangeries, ils sont positionnés les quartiers populaires, quand je vois la différence de prix. هكا غنكون وصلنا لنهاية ديال la vidéo ديالنا. Je vous remercie infiniment de votre attention. Ramadan Mubarak.
وكيف العادة si vous avez des questions n'hésitez pas de les poster en commentaire وكما كنقول لكم هاد لا فيديو راه مصوبة sur de nouveaux programmes وكانوا des changements par rapport aux anciens programmes أنا je vais essayer de travailler في les exercices les deux programmes هكا في les examens تفاجئوا بحتى حاجة merci encore une fois au revoir à la vidéo